بص العصفورة. حورس مش عصفورة يا هانم، حورس مش عصفورة يا بيه. يا اختي كده ينفع وكده ينفع. مين في مصر ما يعرفش غادة والي؟ اشهر قصدي فنانة جرافيك في مصر يا باشا، والنعمة انا مظلومة. اخر مرة تقولي الكلمة دي بتستفزني جدا. ولكن للأسف حصل عليها هجوم غريب وغير مبرر بالمرة لما طلعت في برنامج عمرو أديب، وده يا حرام بعد ما اتهموها بسرقة لوحات فنان روسي مغمور. ما كانش بيحوش عني حاجة. عاوزة فلوس يا عاشور خد، عاوزة دهب يا عاشور خد. طلعت غادة وقالت والله ما سرقت، ده تورط أفكار خلى رسومات بقدرة قادر تبقى طبق الأصل من بعضها. يا جدع الله العظيم مالكش حق. ازاي؟ وطلعت وبررت موقفها وقالت هو اللي حرامي، هو اللي مستوحي اللوحات دي من الحضارة المصرية العريقة. أنا فنان بوهيمي. وايه؟ بوهيمي أي يعمل ما يحلو له ويلبس ما يحلو له. طب شيل رجلك. طب والحضارة المصرية دي قالت لك على حورس عصفورة؟ لو عايز تعرف أصل الحكاية خليك معايا. السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا تمام بصحة كويسة. وبكل بساطة أنا رشا حسن، ودي حلقة من سلسلة الأسرجية. ترند الأيام اللي فاتت غادة والي واتهمها بالسرقة، ومش مرة واحدة، دي مرتين تلاتة كده. والغريبة إن نفس الفنان الروسي اتهمها تاني بسرقة جداريات محطة مترو كلية البنات. لكن كل ده كوم واللي جاي يكون تاني خالص. غادة والي قالت على حورس عصفورة. يا نهار أبيض، يا فضحتك يا مصر. مصر يا حضرة الوكيل، هم عبدوا على مصطفى كامل. نسكت. عمرو أديب جاب الصورتين علشان يطبقهم على بعض، لكن غادة والي كان معاها الدليل الأكيد إنها مش سارقة اللوحات دي. اللي حصل ده فظيع فظيع. وحوش وحوش. العصفورة. بص العصفورة قالت لعمرو أديب شوف العصفورة كده، هو حاطط عصفورة في لوحاته، لكن الحمد لله أنا مش حطاها. عندنا في مصر العصفورة بس اللي بتترقى. واللي نسيت أقوله لك بقى إن الفنانة بتقول إن كل رسوماتها مستوحاة من الحضارة المصرية القديمة. بتقول كده إن الوحي بيجيلها من المعابد الفرعونية، ومفيش حد في المعابد دي قالك إن حورس مش عصفورة. أنت عارف حورس ده عند قدماء المصريين معناه إيه؟ بيمثل إيه؟ أنت تعرف إن معبد حورس في إدفو تاني أكبر معبد في العالم من بعد معبد الكرنك؟ بقى واجهة متحف إدفو اللي متزينة بأشكال وأحجام مختلفة للمعبود حورس تبقى عصافير يا غادة. ده السياح من كل حتة في العالم بيجوا عشان يتصوروا جنب تماثيل العصفورة حورس سابقا يا غادة. ده حورس ده معبود ابن معبود، ده رمز من رموز القوة والخير والعدل والانتقام. في الحضارة المصرية القديمة كان بيتم تجسيده على شكل صقر وراسه على شكل طائر الشاهين، يعني ملوش أي علاقة بالعصافير يا فنانة. حورس من أهم وأشهر وأقدم المعبودات المصرية، ده واحد من الثالوث المقدس. ما تسمعيش كده عن إيزيس وأوزوريس؟ حورس ده ابنهم. طب تعالى أقولك بقى حكاية العصافير من أولها. بداية الأسطورة لما آلهة السماء والأرض جيب ونوت اتجوزوا وخلفوا كده عقبال عندك 4، أوزوريس وست، دول ولدين كده يشرحوا القلب. وإيزيس ونفتيس عرايس كده عقبال عندك. إيزيس وأوزوريس اتجوزوا وست ونفتيس اتجوزوا، لكن ست كان بيغير من أخوه أوزوريس قوي وبيحقد عليه للآخر، فقام قتله. متي أنا آسف. ومش بس كده، ده قطع جسمه حتت حتت ووزعها على أقاليم مصر كلها. تسكت إيزيس؟ أبدا. اطلع اطلع يا عاشور، اطلع يا عاشور من صورتك. ما تطلعش يا بابا. تلف مصر إقليم إقليم وتجمع جسد جوزها. وقدرت إيزيس كأم مصرية أصيلة تربي ابنها حورس في أحراش الدلتا، ويكبر حورس اللي مش عصفورة وينتقم لأبوه ويحكم مصر، ويبقى حورس إله المنتصرين. ومفيش أي ملك يجي يحكم مصر إلا لما يتبارك بيه وياخد كمان تأييده. احنا كمان بنتبارك بالعصافير بس لما بتيجي تعمل حاجة تانية خالص. وما اقولكيش بقى يا غادة على عين حورس اللي فقدها وهو بيحارب عمه ست، دي بقت تميمة، ومع الوقت اتطورت وبقت الخرز الزرقاء اللي معظمنا بيلبسها لإبعاد الحسد والشر، اللي لغاية دلوقتي بنقول العين عليها حورس، قصدي العين عليها حارس. وفي آخر حلقتنا أحب أقولك إن العصافير دي عندنا في الشغل بس، لكن المنقوش على المعابد المصرية القديمة ده اسمه حورس. ودي كانت حلقتنا النهاردة، يا رب تكون عجبتكم، واستنوني في حكايات حلوة كتير مع الأسرجية. باي باي.